السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدي الكرام. سأقدم لكم اليوم في هذا الفيديو موضوع شيق. هو موضوع سأتكلم عن VPN Outil de comparaison Ser SSL Handshake TLS. لا شك أنكم الجميع يعرف VPN. اليوم سنتكلم بالضبط على موضوع محدد هو SSL Handshake TLS. إذا تابعوا معنا الدرس الأخير الفيديو. إذا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وبارطاجوا الفيديو. إذن ما هو البروتوكول SSL؟ ال SSL هو بروتوكول كوش 4 في نيفو 4 مود لاكوش ترونسبور، كيف ما كتلاحظوا معايا كوش ترونسبور. إذا ما هو الدور ديالو؟ الدور هو يستعمل في لي باج ويب بوغ ايطابليغ، يعني كيربط الاتصال و يشونج دو دوني سيكيريزي، يعني كيدير واحد التونيل دو كومونيكاسيون بين البيسي بين الكليون بين السيرفور. هاد الاس اس ال هذاك عنده جوج ادوار اساسيه كيجو دو كروند فونكسيوناليتي: لودونتيفيكاسيون دي سيرفور اي دي كليون. يعني ملي كنتكلموا على لودونتيفيكاسيون سيتادير هي يطلب ميساج دو لوغين مود باس بين كيطلبوا السيرفور مع الكليون باش كيطابلي لنا لا كونيكسيون دو شيفرمون دي دوني يديروا لا كونيكسيون. يعني مش كتوقع واحد الكونيكسيون اتصال بين بيسي كليون ديالي وبين السيرفور، كيكون واحد سميتو واحد الكانال دو كومونيكاسيون سيكيريزي. باش نفهموا الموضوع اكثر نتجهوا مباشره لاباج ديال لا سي ان اس اس. دونك لاباج ديال لا سي ان اس اس كما كتلاحظوا معايا هنايا لاباج سيكيريزي. عندنا البروتوكول اللي مستعمل هنا اتش تي تي بي، ملي كنستعملو هنا فين باش نعرف باج مستعمله الاس اس ال هو بهاد الاس هادي. دونك هاد الاس هادي اللي كتضاف هنا على البروتوكول اتش تي تي بي هي اللي كتسيكيريزي لنا لي شونج دو دوني دونك هنايا كما غنشوفو هنايا لا كيستاسيون هنا يعني لاباج هنا سيكيريزي. هذا هو لودونتيفيكاسيون. هنايا لودونتيفيكاسيون نيميرو ماتريكيل مود باس il voyait si vous voulez créer un compte. عفوا. إذا بعد فهمنا هاد ليطابي الأولى. إذا قلنا هو SSL protocole de communication et transporte les données échangées entre clients. الكليون يقدر يكون بيسي، يقدر طابليت، سمارت فون مع السيرفر. دونك لو بروتوكول SSL ماذا يعني؟ ça signifie socket secure layer، هو structure ديال communication، يعني وسيلة التواصل فين كاين في ترونسبور في لاكوش ترونسبور دو موديل اوزي. كيف ما شرحنا بهاد ليماج هادي. فهذا هو موديل اوزي اللي فيه كوش هنا كيهمنا هنا هو لاكوش ترونسبور اللي بطبيعة الحال اللي كيتواجد به هاد البروتوكول SSL TLS. حنا دابا تيهمنا البروتوكول SSL. دونك ان هاد اس اس ال اللي دابا اللي مستخدمه دابا هي لا فيرسيون 3. ولكن هاد لا فيرسيون 3 هادي اخر وحده، ولكن هي ايتي شونجي او رومبلاسي اون تي ال اس. تشونجات حاليا بروتوكول تي ال اس. البروتوكول اش كيدير؟ ترونسبور لي دوني لي باج ويب. هو بروتوكول ترونسبور لاير سيكوريتي، كيكون تا هو في نفس لاكوش ديال ترونسبور مع البروتوكول اس اس ال، يعني كيديروا نفس الخدمه DLS او SSL. دونك الاستعمال ديال البروتوكول SSL هو اللي كيعطينا ما يسمى هنايا بالباج HTTPS. دونك هنا اونتر اللي كيوم هنا عندنا هاد سميتو هاد اس هنايا اللي كنشوفوها هنا هي سيكيور، كتعني HTTP سيكيور. دونك هنايا كيوضح لينا هنا هاد سيكيور سوكيت لاير، يعني اللي كتستعمل هنايا لاكوش ابليكاسيون HTTP و TCP/IP. دونك هنا نتعرفوا على لي بروتوكول SSL. ما هما هاد بروتوكول
لي بروتوكول اللي مع الاس اس ال. عندنا هنا اس اس ال سو كومبوزي دو نيفو، يعني كيتكون جوج مستويات. نيفو 1 عندنا بروتوكول تي سي بي اي بي هو كنعرفو ترانسميسيون كونترول بروتوكول انترنت بروتوكول، وهذا انترنت بروتوكول ضروري يعني ترانسميسيون ديال لي دوني ترونسبور دي دوني. عندنا كنتكلموا على لادريس اي بي. عند ريكورد لاير بروتوكول هنا نيفو سيبيريور اش عندنا فيه 3 سو بروتوكول. كنتكلموا على الهاند شيك بروتوكول هو الاس اس ال هاند شيك، و شونج سيفر سبيك بروتوكول، اليرت بروتوكول. يعني عندنا 3 مستويات. اذا ليس بروتوكول اس اس ال عاد نتكلموا على اس اس ال ريكورد. وهذا ما هما الوظائف ديال هذا البروتوكول اس اس ال ريكورد؟ هو كيلعب 3 الادوار. الدور الاول ريسيسيون دي دوني دي كورس سيبيريور، يعني كيستقبلنا لي دوني هنا الكورس سيبيريور. ثاني تريتمون دي باكي دو دوني، لي باكي هما داك الحزمات ديال لي دوني، لا باج ويب، لي فوتو فيديو، هادو كاع لي دوني كيكونوا في الباكي كيستقبلهم هو وكيتريطيهم يعني اونكادغ، يعني في هاديك لاتونيل اللي بين السيرفور وبين الكليون. فراغمونطاسيون دو بلوك اون بلوك دو تاي ماكسيموم 214 اوكتي ان كومبريسيون، يعني فراغمونطاسيون هنا كيجزء لينا هادوك لي باكي، يجزء لنا في لا تاي ديالها الماكسيموم 214 اوكتي، وكتكون كومبريسيون مضغوطه. هنا كالكول انتيغريتي، يعني لانتيغريتي جينيراسيون كوندونسا، يعني لانتيغريتي لي دوني يعني ما يكونوش هما موديفين، يعني ملي كيجيو من سيرفور للكليون ولا العكس من الكليون، يعني من بيسي كليون سيرفور ما يكونوش موديفين. الشيفرمون دو دوني نشوفو ممكن الشيفرمون كنعصرو الشيفرمون يعني بلا اس اس ال هاند شيك. ترانسميسيون دي دوني او بروتوكول تي سي بي. دونك ترانسميسيون نقل لي دوني او المعطيات او المعلومات شغل اسيرهم هنا بروتوكول تي سي بي اي بي. دونك هنايا كما نشوفو هنا لاكوش اس اس ال يعني كوش ترونسبور لي دوني لي زابليكاسيون هما عندنا اتش تي تي بي سيرفر اف تي بي اس ام تي بي. دونك هنا لي دوني اون كلير عندنا فراغمون 1 2 يعني 3 فراغمونطاسيون، يعني عندنا الباكي هنايا، هذه الباكي هي هذه مثلا يعني مقسمه على 3. هاد الباكي مقسم على فراغمون 1 فراغمون 2 فراغمون 3. دونك هاد الباكي هي كومبريسيون يعني بوغ لا سيكوريتي. هنايا كومبريسيون بلس سميتو محموله سميتو بلادريس ماك. لي دوني بيان سور هنا شيفري، لي دوني شيفري بالبروتوكول اس اس ال هاند شيك. وفي لونطيط ديال الباكي اش عندنا؟ كاين عندنا الاس اس ال. الاس اس ال يعني داك الباكي اللي غادي، هذيك الحزمه ديال لي دوني اللي عندنا من السيرفور للكليون، الكليون السيرفور ميمكنش دوز اون كلير، كدوز اون شيفرومون. كنتمنى تكون هاد الفكره واضحه. لي سو بروتوكول دي اس اس ال ريكورد. دونك هاد البروتوكول اش كيدير؟ كيفورني لنا جوج لي سيرفيس في كونيكسيون اس اس ال. عندنا الكونفيدونسياليتي، ملي كنتكلموا على لا سيكوريتي انفورماتيك كنتكلموا على الكونفيدونسياليتي. الكونفيدونسياليتي اش فيها كيديفيني لنا، كيعطينا كلي سوكري الشيفرومون، كيعطينا لانتيغريتي، يعني قلنا لانتيغريتي ديال الميساج، يعني الميساج كيكون عندهم ديفيني يعني معطيه كلي سوكري، كلي بيبليك كلي بريفي يعني مسيكيريزي، يعني عنده كالكي لومبرانت، يعني ميساج نو موديفي، يعني ما غيمشي من عند علي محمد، يعني ميساج نو موديفي في الريزو. اس اس ال ريكورد لي زوبيراسيون اللي كيقوم بها، قلنا كيقوم بها لوبيراسيون فراغمونطاسيون، يعني التقسيم ديال الباكي ونكون كومبريسي اون سيكوريزي، يعني كومبريسيون يعني الميساج فراغمونطي في بلوك لا طاي ماكسيموم 214 اوكتي. دونك بروتوكول دابا نتكلموا على اهم بروتوكول هو هذا اللي عندنا به الغرض، هو الاس اس ال هاند شيك. ما هي ادوار هذا البروتوكول؟ نتعرف عليها. اولا لوندونتيفيكاسيون سيرفور، تكلمنا على لوندونتيفيكاسيون. شنو هي؟ لوغين مود باس، هي هذاك البواط دو ديالوغ اللي كيسيزي هنايا هادي.
لوغين المود باس. هادي هي لابواط كيطلبها منا دابا السيرفور. لوسكو حنا باش نرجعو نفهمو الموضوع، ملي كندخلو هنا لا CNSS ماروك هنا بيان سور كتعطيني هادي لابواط هادي انا نسيزي اللوغين هنا مع السيرفور باش نكون بو اكسيدي فوي اودونتيفيكاسيون. هادي هي لودونتيفيكاسيون مع السيرفور ديال لا CNSS. مثلا هنا كتعطينا كدوموندي النيميرو ماتريكيل و المود باس. دونك لودونتيفيكاسيون اوبسيونيل دي كليون. اودونتيفيكاسيون اوبسيون دي كليون يقدر يكون الكليون هذا سمارت فون طابليت بيسي كيما قلنا الكليون. نيغوزياسيون دي زالغوريثم اوتيليزي. قلنا نيغوزياسيون دي زالغوريثم هي كومونيكاسيون اي شونجمون. كومونيكاسيون شونجمون يعني عندنا الشيفرمون المارك ميساج اودونتيفيكاسيون الكود. جينيراسيون دو لا كلي سيميتريك دو سيسيون بور لو شيفرمون دي دوني. يعني هنا شكاين ملي كنقول جينيراسيون دو كلي سيميتريك هنا يعني كيديليفري لنا السيرفور تيديليفري لنا لي كلي سيميتريك باش يفتح لنا السيسيون. السيسيون كتفتح لنا السيسيون بين السيرفور والكليون كتفتح لنا باش بالكلي دي كلي سيميتريك. الكلي سيميتريك هي كتكون كلي بيبليك، هي كلي بيبليك والكليون كيديليفري لنا او كيجينيرا لنا الكلي بريفي. دونك باش كتكون ديك لا سينياتور نيميريك واحد لوتوريزاسيون بين السيرفور والكليون واش كتفتح لنا تما ما يسمى بالسيسيون، كتفتح بالسيسيون. دونك انا غنعرفكم هنا على لا نوسيون لا كونيكسيون. شنو هي لا كونيكسيون؟ قلنا هي لي لوجيك اونتر كليون اللي هو يكون سمارت فون طابليت بيسي مع السيرفور. ان كونيكسيون توجور اسوسيو ان سيسيون. طبيعة الحال الكونيكسيون دائما شنو هي الكونيكسيون؟ ملي كنقول انا كنأكسيدي للانترنت يعني ديك لا سيسيون هي كونيكسيون. كونيكسيون كنفتح كونيكسيون مع السيرفور. الكونيكسيون هي واحد ليان بيني وبين السيرفور. سيسيون هي اسوسياسيون واحد العلاقه بين الكليان والسيرفور كتكريا بالبروتوكول هاندشيك SSL هاندشيك. هو داك البروتوكول SSL هاندشيك HTTPS هو يفتح لنا سيسيون بالكلي بريفي كلي بوبليك. une session définit les paramètres de ce qui peuvent être partagés entre deux connexions multiples. donc هنا ديك السيسيون غتبارطاجي لنا تبارطاجي لنا الكونيكسيون اون لي دوني entre PC client et serveur. هنا نشرح لكم هنا فكره مهمه. قلنا ان لا سيسيون شنو هي؟ قلنا هي كلي سيميتريك ديليفري من سيرفور مع الكليان. هي كتعطي لنا ما يسمى بلا كونيكسيون. اذا قلنا الكونيكسيون هي سيسيون الكونيكسيون لوجيك entre deux éléments serveur et client. لي برينسيبال ايشانج بين الكليون وبين السيرفور. دونك باش نفهمو عرفنا بان الكونيكسيون باش كتفتح من السيرفور مع الكليون كاينه شونجمون دو كلي سيميتريك سي الكلي اسيميتريك الكلي بوبليك كلي بريفي. دونك الكليون دائما ملي كيدخل الكليون كينفوي ميساج للسيرفور. السيرفور هنا كيشوف الفيرسيون ديال البروتوكول مثلا بروتوكول SSL شوف بروتوكول فيرسيون 3 كاين البروتوكول ايدونتيفي لا سيسيون ايدونتيفي نومبر الياتوار بروتوكول كريبتوغرافي سيليكسيوني. ملي كنقولوا بروتوكول اللي مستعمل البروسيدير ديالو مثلا عندنا بروتوكول SSL هاندشيك بروتوكول دو شيفرمون AOS او تريبل DOS. دونك هنايا كيكون واحد لونفوا كاين سيرفور تيصيفط لنا لا لي سيرتيفيكا لا لي سيرتيفيكا سيميتريك. دونك هنايا الكليون كيفيريفي الميت هنا لوبيراسيون كيفيريفي لنا السيرتيفيكا ديال السيرفور اللي جات كيجيني الكلي ديالو يعني كلي بريفي كينفوي لا لي سيرتيفيكا ديال الكليون الا كانت ايدونتيفيا انفوا كلي شيفري بلس كلي بوبليك ديال السيرفور مع السيرفور تيصيفط الكليون سيرتيفيكا
بيبليك، والكليون كيفيريفيها مع باش بالكلي بيبليك. دونك هنا تيكون السيرفور، هنايا تيكون السيرفور كيدير دي شيفرومون ديال لاكلي باش بالكلي بريفي اللي صيفط سميتو الكليون. لا فيريفيكاسيون ديال لي سيرتيف كليون اوبتيميزي شوازي كالكيل دو لاكلي. دونك هنا اخر مرحله هذه هي مرحله متبادله بين السيرفور والكليون، هي كالكيل دو لاكلي سيسيون. يعني ممكن نقولوا كلي سيسيون عندنا كلي سيميتريك اسيميتريك لافان دي اس اس ال هاندشيك. في داك الكونيكسيون اللي كتكون ديزاين بطبيعه الحال ايطابليه بهذا كيف ما شرحت لكم هنا، كونيكسيون ايطابليه بهذا البروتوكول اس اس ال. هو هذا هنا كونيكسيون بين الكليون والسيرفور. مش هنا لا سيسيون اس اس ال بور دي بي تي. دونك هنا كالكيل كلي سيسيون نفس الاوبيراسيون كيدير السيرفور كيدير الكليون. لا فان دي بروتوكول اس اس ال هاندشيك، شيفرومون ديال لا سيسيون بالبروتوكول بروتوكول اس اس ال هاندشيك، لا سيسيون اس اس ال بور دي بي تي. دونك هنا كوم رومارك هنا عندنا كلي بريفي، كلي بريفي كلي يعني هي كلي وكلي بيبليك هما يعني يديليفراو بين من السيرفور ومن الكليون، يعني باش يشفريو لنا لا سيسيون. ان سيسيون هي كلي سيميتريك وكلي بريفي، ولوفيرتي لا سيسيون باغ اس اس ال هاندشيك. اذا هنا في هاد لابارتي هنا نشوفو البروتوكول اس اس ال هاندشيك لي برانسيب ايشونج، يعني دوزيام بارتي فيه. دونك هنايا عندنا لابارتي سيرفور هنا والكليون. قلنا هاد الكليون يقدر يكون سمارت فون، بي سي، تابلت اكسيتيرا. هنايا الكليون انفوا ميساج انيسياليزاسيون ليطا دو سيسيون بار كليون، يعني الكليون هنا كيطابلي لينا لا سيتياسيون ديال لا سيسيون. هنا السيرفور هنا عندنا لا ريبونس ديال السيرفور، يعني بين الكليون هو اللي كيفيريفي لنا لا سيسيون مع السيرفور. دونك هنا السيرفور كيف ديليفري لنا هنا كيدونتيفي السيرتيف، قلنا ايدونتيفيها باش بالكلي بيبليك افيك سون سيرتيفيكا. كليون كي ايدونتيفي لا ريبونس ميساج ديال السيرفور باش كيجاوب لا دوموند ديال السيرتيفيكا. الا كان الكليون ما عندوش سيرتيفيكا يلونفوا ميساج ديرور. اذا الكليون تا هو ما عندوش سيرتيفيكا دوموندي من السيرفور يصيفط ميساج ديرور، يعني كيصيفط اليرت. هنا الكليون عنده كي اكشانج، يعني كي اللي شونجي. دونك هاد كي شونجي شنو هي جواب على السيرفور كي اكشانج. السيرفور كي اكشانج هي كتجي من السيرفور الكليون اونفوا لي بارامتر الالغوريثم دون دونتيفيكاسيون. دونك هذاك السيرفور اكشانج هو كيصيفط للكليان لي بارامتر ديال الالغوريثم دونتيفيكاسيون شوازي. سيرتيفيكا فيريفي، شنو هي فيريفي لي سيرتيفيكا كيفيريفيهم بالكليون والسيرفور. Donc le secret maître utilisé comme génération d'une clé symétrique pour la communication. Donc pour qui générer les clés symétriques الكلي سيمتريك كما شرحت سابقا. الكلي سيمتريك اللي كيجينيرا ولا كيديليفرا هو السيرفور. دونك السيرفور هو اللي كيديليفريها على كيديليفري، يعني كيصيفط على الكليون، والكليون نفسه هو كي كونفيرمي، يعني كيدير سيناتور نيميريك باش بالكلي بريفي ديالو. Le calcul clé symétrique, les messages suivants seront chiffrés. Donc, calcul symétrique, chiffre باش قلنا بالكلي بريفي للكليون. دونك باش تفي بور فيني لا سيسيون ميساج يتشونجا بصفر سبيك. هذا بروتوكول عندك لي بارامتر كريبتوغرافيك. دونك خير باش تكونفيرما لا سيسيون بين الكليون والسيرفور بالبروتوكول شونج صفر سبيك.
دائما حنا مع الاس اس ال هاندشيك. دونك l'algorithme négocié communiqué par protocole SSL handshake. Donc négocier هي communication. L'opération de négociation entre client et serveur هي communication. L'échange de clés. إذا هاد النيغوسياسيون اللي شفنا هنايا هنا هادي نيغوسياسيون كتسمى l'opération de communication entre client et serveur. وهاد لي شونج دو كلي اش كون على لي زالغوريثم اللي قلنا ديال دو شيفرومون هي اريزا ديفيلمنت فورسيزا شيفرومون سيميتريك اش فيها عندنا كتكون فيها 128 بايت. شيفرومون سيميتريك في البلوك اش عندنا دي او اس يعني داتا انكريبشن ستاندارد تريبل داتا انكريبشن ستاندارد et dire forcer la fonction de hassage dans les fonctions à les algorithmes de hachage MD5 SHA. Les protocoles SSL SSL handshake. Donc les clés générées par protocole avec le protocole handshake utilisé garantit l'intégrité. Donc les clés qui génère un protocole SSL handshake شنو هو الدور ديالو؟ كيضمنوا لينا كي غارانتي الانتيغريتي كيضمنوا لنا الانتيغريتي لا كونفيدونسياليتي دي دوني ايشونجي يعني كيضمنوا لنا ديك الانتيغريتي يعني لي دوني او غارانتي مي نو شون انشونجابل او كونفيدونسيال يعني السيكوريتي بلي سيميتريك او اسيميتريك. دونك هادو هما لي فاز بروتوكول هاندشيك هما هادو سيغمونطاسيون بين لي باكي اون باكي دو طاي فيكس يعني كيكون واحد سيغمونطاسيون كتجزء ديال هاداك الباكي بحال لا طاي 214 شنو شرحت عليه سبقت شرحتها. لا كومبريسيون يعني كومبريسيون الضغط على هادوك لي دوني و بليس شيفرومون بليس استعمال ديال لا فونكسيون هاشاج في الكلي دو كريبتوغرافي. انا الشيفرومون دي باكي يعني الشيفرومون ديالها يعني يعني الادي بمساعده ديال لا فونكسيون هاشاج عندنا الاريزا والاشمارك والام دي 5 بليس اجوتي اون تيت اس اس ال او باكي. هنا كوم ان اكزامبل هنا عطيتكم فونكسيون ديال اس اس ال اش كيستعمل. لا اس اس ال كتستعمل هنايا في المود دو بايمون اون لين. باغ اكزومبل حنا عندنا كليون هنا عندنا كوميرسون الكليون دونك كيكونيكتي مع الكوميرسون هنايا بمود اس اس ال سيكوريزي زعما بوغ رومبلير كيصيفط واحد لو روكيت كيصيفط بار فورميلير دوموند صيفط بار فورميلير سيكوريزي الكليون. دونك الكليون يستعمل هنايا كلي بوبليك كما كنقولوا اللي كتجاوب الكليون. هنا الدوزيام ايطاب هنا عندنا سيرفور مارشون هو هذا التاجر اللي كيفتح السيسيون ميساج كريبتي يعني كيجاوب باش كيعلو بالكلي بريفي الى اخره. هنا شونجمون هنايا بين الكليون بين المارشون. هنا هذا كاما صورة توضيحية يعني بين كلي بيبليك و كلي سيميتريك. لو رول ديال هادشي هو يعني باش يبقى داك لا ترانزاكسيون دو بايمون بين الكلي و بين السيرفور يكون مسيكوريزي. ما هو البروتوكول اس اس ال؟ هو بروتوكول اسيري لا سيكوريتي دي ايشونج سيغ الانترنت يعني التبادل ديال المالي او المعلومات كيبدا يكون سيكوريزي سيغ الانترنت خصوصا لي شونج لي ايشونج كوميرسيو. عندنا البايمون اون لين عندنا الكونيكسيون بانكير اكسيتيرا. شيفرومون اسيميتريك هنا لي بور ايتيليزي مع البور طبيعي بحال اتش تي بي اس 443 SMTPS NNTPS تيرنت. هادو لي بروتوكول اللي كيستعملهم من SSL.
على لي ميكانيزم دو بروتوكول اس اس ال. ما هي هاد الميكانيزم اللي كيستعملها بروتوكول اس اس ال؟ اس اس ال كومبوند اسونسيال دو بروتوكول. عندنا هو البروتوكول اس اس ال هاندشيك، هو اهم بروتوكول. هذا هو اللي عنده في لا فاز ديال نيغوسياسيون، هي كومونيكاسيون انتر كليون سيرفور، يعني لونفوا اي ريسوفوار ديال لي كلي بوبليك اي بريفي بوغ اسيري ليشونج دو دوني سيكوريزي يعني باغ الانترنت. اس اس ال ريكورداج كيشيفري لي زانفورماسيون، يعني هذا كنتكلموا على لا سيسيون يعني شونجمون ديال لي كلي هي كلي بوبليك اي بريفي، هي كنتكلموا على لا سيسيون. هنا دونك هنا عندنا دو فاز نيغوسياسيون، هنا فاز لا كومونيكاسيون، هنا كونش ابليكاسيون في لي دوني. هنا اس اس ال هاندشيك، يعني اللي كنتكلموا على بروتوكول اتش تي تي بي اس. هنا وهنا كوش بريزونطاسيون، كوش سيسيون، كوش ترونسبور في كوش في البروتوكول تي ال اس بروتوكول اي بي. باش اصير لنا لو شونجمون كومونيكاسيون بين السيرفور وبين الكليون. لا فاس 1 لا نيغوسياسيون كومونيكاسيون. الكليون كنا ملي كيكونيكتي السيرفور كي سيكوريزي باغ اس اس ال. اش كيدوموندي للسيرفور لودونتيفيكاسيون. لودونتيفيكاسيون هي اللي شرحناها، لوغين مود باس. هي هاد لا بواط دو ديالوغ، هي هادي لا بواط دو ديالوغ. السيرفور كيكومونيكي مع الكليون، كيكومونيكي يدوموندي منو ايدونتيفا، يعني عطيه لوغين المود باس ديالو. هاد الدوموند هادي كتكون لا ليست اكومباني مرفوقه بلا ليست دو سيستيم دو كريبتاج، يعني كيكون فيها لونغور دي كلي كل كليون سيبورت. كما قلنا لا لونغور دي لي كلي كيكون فيها لا طايله 214. هنا السيرفور كيجاوب الكليون ويدوموندي ان سيرتيفيكا فيها كلي بوبليك كما شرحت لكم. يعني السيرفور ملي كتجي دوموند تفتح السيسيون كتسد مع البواط ديالوغ في باش كومونيكي معنا، كتستخدم هنا البواط ديالك في اللوغين والمود باس. هاد السيرتيفيكا سيني الكترونيكمون باغ ان سيرتيفيكاسيون. دونك هذاك لا ريبونس بين السيرفور وبين الكليون كيتكونفيرما بالكلي بريفي والكلي بوبليك، كتسمى سينياتور نيميريك. هاد الاوبيراسيون اش كتسمى تيغ دو كونفيونس، يعني سينياتور نيميريك بين كلي بريفي وكلي بوبليك كتسمى تيغ دو كونفيونس. une fois السيرفور ملي كيدونتيفي الكليون جينا كلي دو كريبتاج الياتوار، يعني شوف سيت كلي افيك لا كلي بوبليك دي سيرفور. هنا السيرفور كيديشيفري لنا لا كلي دي كليون افيك سا كلي بريفي. هنا سيستيم دو كريبتاج في سيستيم في سيميتريك كي اسيميتريك، يعني عندنا كلي بريفي كلي بوبليك. دونك هذا هو سيستيم شيفرمون انفورماتيك، وهذاك الخلاصه سيستيم دو شيفرمون انفورماتيك شنو هو؟ سي هو الكلي سيميتريك والكلي اسيميتريك، يعني باش نفتحو السيسيون كونيكسيون مع السيرفور. هنا كنتكلموا في هاد الفاز الثانيه على لا كومونيكاسيون. هاد لا كومونيكاسيون واش عندنا فيها؟ عندنا لانتيغريتي اي لا كونفيدونسياليتي دي زيشونج سون غارونتي. يعني كنقولوا لانتيغريتي يعني لي دوني ما خاصهمش يكونوا موديفين، مي غيمشيو من سيت للسيت او من البيسي للسيرفور، ما خاصهم يكونوا انتيغري، ما يعني مكريبتين بواحد الكلي مي نو شونجي. بليس لا كونفيدونسياليتي يعني عندهم واحد مود باس.
يعني باش غادي شكون اللي غادي يدير هاد لوبيراسيون هادي اللي غادي باش غتكارونتا، يعني دوك لي شيفرومون اللي شرحناهم كلي بريفي كلي بيبليك. هنا الكليون كيشيفري قلنا بالكلي بيبليك ديال السيرفور اللي شيفري بالكلي بريفي جينيري اليتوارمون. السيرفور شيفري افيك لا كلي سو كي بغا سيكليون لي شيفري افيك سا كلي بريفي. دونك السيرفور باش كيديشيفري لي دوني ديالنا بالكلي بريفي ديال الكليون. هنا كوم ان ريزومي سيغ بروتوكول SSL. هنا ريزومي SSL شنو هو؟ ماذا يعني Secure Socket Layer؟ هو لا solution plus utilisée aujourd'hui pour l'échange de clés authentifiées. إنما نقدرو نقولو بأنه c'est le responsable d'échange de clés identifiées, responsable d'échange et de la sécurité des données entre la transmission des données entre clients et serveurs. هو responsable de l'opération plus le protocole TLS. Ce protocole de défilement utilise un système de signature numérique de chiffrement. قلنا signature numérique شنو هو؟ signature numérique هي تيغ كونفيونس بالكلي بريفي اللي كتجي من السيرفور مع الكلي بريفي اللي كيصيفط الكليون. هذه كتسمى تيغ كونفيونس او signature numérique. قلنا ال SSL remplacé par TLS، يعني لا dernière version قلنا 3.1 هي باش ترومبلاسا بروتوكول TLS. هاد بروتوكول TLS قلنا هو ترونسبورت سيكوريتي لاير. لي ديفيرونس بيناتهم ديفيرونس افيك SSL سون مينيم، يعني اختلافات ضئيلة بيناتهم. SSL دائما كيتيكزيكيتا بالكليون بين السيرفور، يعني كيكون بين دو زونتيتي. هي عندنا الكليون سيرفور، يعني عندنا كنستعملو كلي بيبليك و الكلي بريفي. هاد لوبيراسيون كتسمى سينياتور نيميريك. شاك اونتيتي كتسمى كليون سيرفور كتفيريفي لي سيرتيفيكا، يعني هاد الاونتيتي هادي نيفو انترناسيونال كليون سيرفور كاينه فيريفيكاسيون ديال لي سيرتيفيكا اللي مستعملين. دونك سي ان شين كي كونيكتي لي دو اونتيتي. ال SSL يقدر يتنفذ، يعني كيكون بين دو كوتي، يعني هو قلنا هو ابليكاسيون نقدر نقولو هو بروتوكول ويب، كيكون هو في الويب وفي السيرفور بجوج. البروتوكول TLS دونك نتعرفوا البروتوكول TLS هو يعني لا دات كرياسيون ديالو. هادي عندنا SSL تكريت من 1994 وتونبلاصا TLS اللي هو تكريت في 1993. TLS جد متشابه مع SSL، اللي قلنا الفرق بيناتهم ضئيل. شنو هو لوغو ديال البروتوكول TLS؟ هو كي قلنا كيحل مشكل ديال لا سيكوريتي اللي بان في الفونكسيون ديال الهاشاج كريبتوغرافيك ال SHA MD5 HMAC SHA. هادو لي فونكسيون دو هاشاج او لي زالغوريثم دو هاشاج سون مانتونون اوتيليزي. TLS بو فونكسيوني كوم SSL فيرسيون 3. دونك هو اللي كيحل لينا قلنا ال TLS في لي بروبليم ديال لا سيكوريتي ديال دي فونكسيون هاشاج. ملاحظه هنا SSL كيليميتي الكلي سيميتريك في 40 بايت في 40 بايت. Donc sont conformes à la loi américaine sur l'exportation des technologies cryptographiques. Donc on a la comparaison بين les protocoles de VPN مع le VPN qui contient l'ensemble des protocoles. عندنا protocole point to point faible, performance faible, protocole EDTP mobilité, IP secure غنشوفوه في فيديو آخر, confidentialité, l'intégrité des données, protocole MPLS هذا protocole لي روتور, SSL هو هذا اللي حنا دابا نشرحو فيه. دونك هادو كل فيديو ان شاء الله نحاولوا نحطو فيه نتكلموا فيه على بروتوكول على حده ونشرحوه ونديروا لي زيماج وامثله.
لا كومباريزون هنايا بين الاس اس ال والاي بي سيكيور. الاس اس ال كما قلنا هو يستخدم في لي سيت ويب، في لي باج ويب. باغ كونطخ اي بي سيكيور كيكون في كيشونجي يعني بروتوكول دو كومونيكاسيون ديال كيكري بروتوكول دو توناليزاسيون، يعني كيستعمل كومونيكاسيون سيت ا سيت، بروتوكول دو توناليزاسيون يصير ليشونج دو دوني اونتر كليون سيرفور. يعني الاس اس ال ملي كنفتح انا الباج ويب كنلقى ضروري الباج ديال مسيكيريزيا بروتوكول اتش تي بي اس. هذاك اتش تي بي اس يعني كنستعملو بروتوكول اس اس ال. بون الا عندكم شي كيسيون راسلوني في اسفل الفيديو، وانا نضع لكم ان شاء الله لادريس ايميل ديالي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك اسفل الفيديو وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الكاميرات ديالكم. كنتمنى الفيديو هذا يعجبكم، نتمنى يعجبكم وتكون انا قدمنا فائده في هذا الدرس هذا، اضافه في هذا الدرس هذا، وشكرا. لكن قبل الذهاب منساوش نعرفكم على القناة على اليوتيوب. هذه هي القناة على اليوتيوب، قناة خاصة يعني بالانفورماتيك، لي سوجي ديال اغلبيتهم الانفورماتيك. هما هنا عندنا ديفلوبمون سيكوريتي الاوفيس، واحد البرامج سيستيم ريزو لا سيكوريتي. اذا ما اطلبه منكم، اذا ما عجبكم هذا الفيديو الذي شرحته لا ترددوا في الضغط على زر الاشتراك وتبارطاجوا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي، وشكرا.